سلام. اي اي، سلام. شي خدمة. اخي سير Buildbox، ما عمرني خدمت به صراحة. الينيتي لا بسيط. اسئلة عامة. OK، سلام. ISO اخويا Google Play في هاد الاخر. تسمع شوية ونبدا نجاوب. فاش خدام دابا؟ خدام موبايل، موبايل اخويا موبايل. الصوت هو هذاك. الصوت هو هذاك. لا ما خدامش يكون خدام موبايل، ليكم واحد 30% وصافي. قريت قبيلة واحد السؤال ديال كيفاش كيخدموا اسميتهم الشركات كبار بحال Voodoo و Cash App. هاد السؤال بان ليا زوين، غنحاولوا نجاوبوا عليه واحد شوية ونبداو. كنا كنجمع فلوس باش ميزانية ويا خويا بدا فلوس. المهم les questions اللي بانوا ليا مزيانين. واحد ال question pour stratégie مزيانه ديال ال ads خويا ايوب، راه تهضرت معاه هضرت عليها في ال live اللي فات. المهم بانوا لي واحد جوج ديال les questions اللي مزيانين نقدروا نهضروا عليهم في هذا ال live، اللي هما كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال Voodoo و Cash App، وكيفاش ممكن تصيفط لهم ال game ديالك، كيفاش ممكن تصيفط لهم يقبلوك. هاد ال question بانت ليا مزيانه، و استراتيجي ديال l'ISO جديدة حتى هادي بانت ليا مزيان نقدروا نهضروا عليها. ما عرفتش نبدا ولا. خويا، واش نقدر نستعملو في بناء تطبيقات Google Play؟ OK، غادي نهضروا دابا على الشركات الكبار بحال فودو وكيتشاب، كيفاش كيخدموا. اولا واحد الحاجة باش تكونوا عارفينها اللي هي ال game. ال game كتكون من جوج ديال الحوايج، كاينه ال gameplay وكاين ال game mechanic. ال gameplay هي داكشي اللي كيبان لك في ال game، هي الطريقة ديال تفاعل اللاعب مع اللعبه، الطريقة اللي كيتفاعل بها l'utilisateur مع ال game ديالك، هذيك هي ال gameplay. هادوك المراحل les levels اللي كيدوز، دوك المشاكل اللي كيطيح فيهم في وسط ال game، ماشي مشاكل، هي دوك التحديات اللي كيدوز في وسط ال game، دوك الاهداف اللي خاص يحققهم في وسط ال game، ومهم دوك العراقيل اللي كيواجه، هذه كتسمى ال gameplay. وكاينه ال game mechanic، كاينين جوج الحوايج، ال gameplay وال game mechanic. وال game mechanic هو المحرك ديال ال game، هو داك ال code source اللي كيحرك لك ال game. كاين جوج الحوايج في ال game، كاين ال game mechanic وكاين ال gameplay. هاد جوج الحوايج هما اللي غادي يعاونونا باش نفهمو، الا عرفنا جوج الحوايج غادي يعاونونا باش نفهمو كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب او ليون ستوديو وداكشي. نعطيكم واحد المثال ديال ال gameplay وال game mechanic. دابا بحال الطوموبيل، ال gameplay ديالها بحال الطوموبيل. دابا الا بغينا نديرو واحد المثال، الطوموبيل ال gameplay ديالها هو ال volant، boîte à vitesses وكاع داكشي اللي كتحكم فيه نتايا، هذاك هو ال gameplay. ال game mechanic هو الموتور ديال الطوموبيل، هذا هو ال game mechanic. كي جيت فهمت هاد النقطة؟ نحاولوا نتعمقوا شوية في ال domaine. اخويا، كيفاش كتلقى ال niche ملي كنلقاه؟ واش كتشري code source؟ فهمتيني اخويا؟ Oui خويا. واحد السؤال من عند طه مارويكوس، قال لي كيفاش كتلقى ال niche. كيفاش غتلقى ال niche؟ كاينين جوج الحوايج، كاين ثلاثة الحوايج. كاين بعدا كتشوف دوك les games اللي طالعين وكتقسمهم، كاين ثلاثة ديال الاقسام. غتشوف دوك les games، غتشوف les games اللي بحال بحال. كيفاش غتشوف les games اللي طالعين في ديك المده، في ديك الفتره. السلام خويا، لاباس؟ المهم نحاول نجاوب. غتشوف les games اللي طالعين في ديك المده، غادي تشوف شنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم، حيت كاين مثلا الا دخلتي الفودو غتلقاهم الاغلبية ديال les games ديالهم كيتشابهوا، كيشوفوا واحد ال style ديالهم. كتشوف ديال les games اللي طالعين، كتشوف ترند. عرفتي les questions ما خلانيش نركز. المهم غادي ترجعوا للدمج. عارف نجاوب، تلفت كاع. غادي نرجعوا للموضوع ديالنا، هو كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال الميكروفون كتشبه الميكروفون. غادي نركزوا دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب. Les questions هادشي كي message كيفاش كيخدموا الشركات الكبار باش غادي تعرفوا كيفاش غادي الامور. Oui, les questions راه تليفوني. OK، المهم غادي نركزو في الموضوع ديالنا. كاين جوج الحوايج، يا اما كيشوفوا les games اللي طالعين في دوك الوقت في ديك الفترة، كيحاولوا يدمجوا ما بيناتهم، كيحاولوا يدمجوا ما بين les games اللي طالعين في ديك الوقيته، او لا كيشوفوا les keywords اللي طالعين في ديك الوقيته، كيشدوهم كيحاولوا يشوفوا اشنا هو ال code source اللي ممكن شنو هو ال code source اللي ممكن يجي مع داك ال keyword. حتى كيلقاو ال keyword اللي طالع، عاد كيمشيو تيقلبوا على ال code source، كيخدموا على داك ال code source، كيحاولوا يجيبوه مع داك ال keyword باش كيطلعوا ال game بداك ال keyword. نشوفوا دابا الطريقة الاولى اللي هي كيدمجوا دوك الالعاب اللي ناجحين وكيخرجوا واحد ال niche جديد ديالهم. دابا في الطريقة ديال الدمج ديال الالعاب اللي ناجحين كاينين جوج طرق. كاين الطريقة الاولى اللي هي كيشوفوا les games اللي متشابهين في ال gameplay ديالهم، اللي متشابهين في الشكل ديال ال game، وكيحاولوا يخرجوا واحد كيحاولوا ياخذوا داك القاسم المشترك ما بين هذوك les games اللي ناجحين، وكيخرجوا game اخرى جديده، game واحدة اخرى جديدة اللي كتعتمد على هادوك les games اللي ناجحين، كياخدو ديك ال gameplay اللي ناجحه. كاينين شي امثلة تا من بعد نوريهم لكم. المهم كاينه الطريقة الاولى هي كيشوفوا دوك les games اللي طالعين وكياخدوا القاسم المشترك ما بيناتهم، داك هو ال gameplay. ال gameplay هو طريقه اللعب. تشوفوا ال gameplay اللي متشابه ما بينات هادوك، كياخدوه وكيخرجوا game واحدة اخرى اللي معتمدة على داك ال gameplay ديال هادوك اللي ناجحين، و تيبتكروا game واحدة اخرى وكطلع. كاينه طريقه واحدة اخرى اللي كيشوفوا واحد ال game les games طالعين وما كيتشابهوا حتى شي حاجه، وكياخدوا ال gameplay ديال هادي وال gameplay ديال هادي وكيحاولوا يدمجوهم في واحد l'application وحده. تا الطريقة كيخدموا بها. نوريكم امثلة اللي هاد Voodoo و Ketchapp كيخدموا بزاف بهاد الطرق هادو. داكشي علاش اغلبية تلقى les games ديالهم كاملين كيتشابهوا. وكاينه طريقه اخرى اللي قلت، كاينين ثلاثة الطرق دابا باش ما تلفوش. الطريقة الاولى اللي هي كيشوفوا les games اللي طالعين في ديك الوقيته. كاين جوج الاقسام، كاينين les games اللي كاين بيناتهم واحد القاسم مشترك، كياخذوا داك القاسم المشترك وتيخرجوا به game واحدة اخرى جديده. كاينه الطريقة الثانية كيشوفوا واحد جوج ولا ثلاثة ديال les games اللي طالعين ولكن ما عندهمش واحد القاسم المشترك ما بيناتهم، كياخذوا من هذه ال gameplay ديالها ولا من هذه ال gameplay ديالها ومن الاخرى ال gameplay ديالها، وكيصنعوا واحد ال game فيها ثلاثة ديال هذوك les gameplay، وكتخرج لهم game واحدة اخرى جديدة اللي حتى هي كتطلع مع هذوك الاخرين. وكاينه الطريقة الاخرى الثالثة اللي هي كيشوفوا داك ال keyword اللي طلع بحال Pokémon Go ولا شي keyword اللي طالع، وكي يقادوا game اللي غادي تخدم مع داك ال keyword. ثلاثة الطرق اللي كاينين. بلاتي نشوفوا واحد الامثلة دروك، نشوفوا شي امثلة، ندخلوا ل Voodoo ونشوفوا شي امثلة. اش ممكن نبدل l'écran؟ ما ممكنش نبدله. كيفاش غندير؟ شوية الجديد. غناخد واحد المثال دابا. ما عرفتش ممكن نبدل l'écran، ممكنش نبدلها. C'est bon، نشوفو دابا واحد المثال. هاد ال game مثلا شو كيفاش مخدومه، فيها واحد الكره اللي كتمشي وما خصهاش تخرج من هذا المسار هذا. الا خرجت من هذا المسار صافي غادي تخسر. هادي لايحه فودو. ملي شاف هاد ال game نجحات ليها، قدرت واحد ال game واحدة اخرى اللي فيها داك ال gameplay اللي فات وفيها هاد les couleurs. ممكن خاص هاد الكره تكون في نفس ال couleur باش تنجح. جا واحد اللي هو كيتشاب، جات كيتشاب خدات هاد ال gameplay ديال فودو، هاد ال game، وخدات ال gameplay ديال هادي، وهي تخرج واحد ال game واحدة اخرى جديدة اللي هي هادي. خدمت ال game بجوج، خدات داك الشكل اللي داير ديال المسار، وخدات ال gameplay ديال داك المسار اللي هو ديال هاد ال game ديال فودو الاولى، وخدات ال gameplay ديال هاد ال game الثانية مشات ليا، وخدات ال gameplay ديال هاد ال game ديال les couleurs. هي تخرج واحد ال game وحده اخرى اللي هي هادي. كاتشاب خرجت واحد ال game هي هادي وهي تنجح ليها. دابا هذا مثال ديال واحد جوج ديال les games اللي كيتشابهوا في ال gameplay، عندهم واحد القاسم مشترك. و جات شركة اخرى وقدات واحد l'application اللي واخده منهم بجوج وهي تنجح. هادشي باش خدامين. مثلا دابا علاش فودو كتلقى الاغلبية ديال ال games ديالها طالعين، ديال les games ديالها كيتشابهوا، عفوا، حيت كيجي واحد développeur، كتلقاهم déjà لايحين واحد ال game اللي هي مثلا ديال شي game ديال ال balle مثلا، كتلقاها نجحات ليهم. كيجي واحد développeur كيشوف ديك ال game ناجحة ليهم، كياخد ديك الفكرة ديال ال gameplay، كياخدها وكيحاول يقاد واحد ال game اخرى بنفس ديك الفكره، game واحدة اخرى، كيحاول يبدع وكذا، وتيخرج واحد ال game اللي بنفس هذاك ال gameplay ديال l'application اللي فات ناجحة ليه. صافي فودو كتوصلهم ديك l'application، كيشوفوا بانه واخد ال gameplay ديال واحد l'application déjà نجحت ليهم هما. صافي كيقول ليه OK وكيبداو خدامين عليها. هذا هو ال plan باش تاكسبتا ليك شي game بغيتي تصيفطها للفودو. هذا هو ال plan. فهمتو هذا ال plan ديال ال gameplay وال game mechanic، حيت هاد جوج مصطلحات مهمين. اول كاين شي وحدين كيصيفطو مثلا الفودو كدا او صافي كيصيفطوا لهم، كتقول لهم OK غادي نديرو معكم un rendez-vous داكشي، وكتجي تبدا تهضر معاهم في les gameplay والمسائل ال techniques وال game mechanic والمسائل ال techniques في ال game، تيوحلو ما تيعرفوش كيفاش يشرحوا الامور ديالهم والمسائل ديالهم. مفهوم هاد القضية ديال ال gameplay وال game mechanic؟ المهم كيفاش كيخدموا الاغلبية ديال les games اللي طالعين دروك ديال des الشركات اللي بحال فودو كاتشاب. بالنسبة لكيفاش تطلع واحد ال game. شي méthode جديدة ديال l'ASO، خاصك اخويا تركز على les synonymes ديال ال game اللي بغيتي تحط. Taper في جوجل LSI keyword، هي latent semantics indexing keyword، اللي هي كتعني بعدا. فهمتوا ال plan ديال ال gameplay ولا نشوفوا شي امثلة واحد اخرين؟ شوفوا شي امثلة واحد اخرين ديال des games اللي متبعين استراتيجي ديال استراتيجي سميتها، بالمناسبة سميتها Reskin Pro. هاد استراتيجي سميتها اللي خدامه بها فودو كيتشاب، سميتها Reskin Pro. Latent semantics indexing. نزيدو نهضرو على ال Reskin Pro اولا ندوزو LSI keyword اللي هي latent semantics indexing keyword، راه كتبها اسامة فيلاني. عثمان قال لي عاود لينا ال ISO فليوس. ما هضرتش على الاي اس او كاع، هضرت دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار. واضح الامور ياك؟ بالنسبة لل ISO ديال اليوس، ممكن ترجع ال live اللي فات، غادي تلقى داكشي واضح، كلشي شرحته في ال live اللي فات بالنسبة لل ISO ديال اليوس. بالنسبة لل Reskin Pro، اش نزيدو شي امثلة اخرين ديال الشركات الكبار اللي خدامين باستراتيجي ديال ال Reskin Pro؟ ما عرفتش واش نشوف هاد الامثلة واحد اخرين. بزاف ديال الامثله، اغلبية ديال les فودو كيشاب وكاع اللي طالع في ال tendance خدامين بهاديك ال méthode. OK، انا نزيد واحد المثال اخر زوين اللي طلع الايامات اللي فاتوا. مثلا هاد ال niche، مثلا هاد ال niche ديال Love Ball طلع في واحد الوقيته. هادو هما اللي بداو هاد ليون ستوديو، اول وحدين لاحو هاد ال niche هذا، اول وحدين لاحوه. من بعد جاو شركات فودو كيشاب خداو هاد ال gameplay ديال هادو وما يخدموا عليه. خداو الفكره ديال هاد Love Ball، هي داك ال draw، داك القلم اللي كيرسم وكيرسم داك الخط. فهمتوا ال plan؟ هذا هو ال gameplay ديال هاد Love Studio. جات باش نشوف شكون هادي، ليون ستوديو نيت عاودات واحد اخر اللي هو ديال ال Happy Glass. شافت هذيك ال gameplay اللي خدمات عليها نجحات ليها، وهي تخدم نفس ال gameplay، خدمات عاوتاني على هاد الفكرة ديال glass. المهم بقات نفس ال gameplay اللي هي ال draw بالقلم، وحاولت تبدع في ال game، حاولت تخرج افكار جداد. جاو هاد كاتشاب وهي تخر هي تشد نفس هي تشد هي داك ال gameplay. جات كاتشاب شافت داك ال gameplay طالع وهي تخدم هاد ال game وبدعات فيها ودارت سله بلاصة كاس، وخدموا على نفس ال gameplay وطلعت ليهم. اغلبية ديال الشركات دابا هادشي باش خدامين بهادوك ثلاثة الحوايج. يا اما كي يشوفوا واحد مجموعة ديال les games طالعين، كيشوفوا اشنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم، وكياخذوا هذاك القاسم المشترك وكيحاولوا يخدموا به واحد ال game واحدة اخرى جديده، كيحاولوا يخرجوا واحد ال game واحدة اخرى جديدة بداك القاسم المشترك، او لا كي ياخذوا واحد جوج ديال les games اللي مختلفين في ال gameplay، ما كيتشابهوا كاع، وكيدمجوهم وكيحطوهم في game جديده. غنشوف واحد المثال ديال هاد القضية الثانيه، ديال جوج ديال les gameplay مختلفين وتخرج منهم game وحده اخرى جديده. بلاتي نشوف واحد المثال، كاين واحد l'exemple، دقيقه. Google Play، Google Play. كان واحد المثال ديال Subway Surf، بلاتي. ها هو، ها واحد المثال. هذا واحد المثال، هذا Subway Surf، كلشي كيعرفو Subway Surf. الفكرة ديالو المهم كيبقى غادي runner، كيبقى غادي في واحد الخط مستقيم، ما كيدورش. ال gameplay ديالو كيبقى غادي في واحد الخط مستقيم وكيبدا ياكل les coins ويحنقز وكذا والمسائل. هذه هي ال gameplay ديالو. جاو كاينه عاوتاني Temple Run. Temple Run حتى هو runner، ولكن زايدة فيه واحد القضية اللي هي كيبدا يدور. كاينين واحد الدورات اللي ما كاينين في ال Subway Surf. ال Subway Surf كتبقى غادي في واحد الخط مستقيم، واحد الخط مستقيم وكتبدا تلعب. اما Temple Run كتبدا الدور اللي من اليسار اللي ما كايناش في Subway Surf. جاو وحدين هادو مثلا، هادو l'application راه نجحت ليهم، اللي خداو الفكرة ديال ال Subway Surf، ديال هاد ال coins وهاد ال design بحال هكا، وخداو حتى ديال Temple Run، ديال الدور هاك، دور على اليمين ودور على اليسار، ديما كايناش Subway Surf، وما يخرجوا واحد ال game جديدة بلاصة ال human داك اللي دايرين في Temple Run، وهداك دايرين واحد اللي كيجري، دايرين هما طوموبيلات. صافي، خرجوا game جديدة بحال هكا. الخدمة ما تتخدمش à zéro، تدبش كاع انت راسك، غتشوف داكشي اللي طالع، تشوف الافكار اللي طالعين وتحاول تدمج ما بيناتهم. ال plan كامل داير على ال gameplay. gameplay اش من gameplay اللي طالعه، شدها، عاود خدم عليها، زيد عليها شي لعيبات وانت ناضي. خاصك شوية ابداع. امور مفهومه هاد القضية ديال Temple Run؟ نزيدو des exemples ولا بركه؟ OK، ندوزو لواحد، كاينه واحد ال méthode جديدة ديال l'ISO، ماشي méthode جديده، اللي هي معروفه، ولكن الاغلبية ما تيخدمش بها، ما تيركزش عليها مزيان، اللي هي les synonymes ديال ال keyword اللي خدام عليه نتايا، اللي هو اللي هضرنا عليه نيت، اللي هو داك LSI keyword، اللي هو latent semantics index keyword. هذا هو، والمعنى ديالها بالعربي وهما المرادفات والكلمات، المرادفات الكلمات اللي عندها واحد العلاقة بالكلمة المفتاحيه الرئيسية ديالك. مثلا دابا العقل ديال دابا ال Google Play، Google Play Search كيخدم بحال العقل ديال بنادم في التخزين ديال المعلومات في العقل. مثلا كتعطيه واحد الفكرة باش يخزنها، كيخزنها وكيخزن معاها. داكشي اللي كان داير بها هذيك الوقيته، المشاهد والاحاسيس والرائحه وكاع داكشي اللي كان داير بها هذيك الوقيته. بعض المرات كتنسى انت ديك الفكرة وكتحاول تفكر داكشي اللي كان وقع في ديك الوقيته، داك المشهد اللي شتي ديك الوقيته باش تفكر ديك المعلومه. هكا واقع في Google Play، دوك المشاهد اللي دايرين بديك المعلومة اللي هما les synonymes اللي عندهم علاقة بال keyword ديالك. كتحاول دير ال keyword الرئيسي ديالك كتحطو وتشوف les keywords اللي عندهم علاقة بداك ال keyword الرئيسي اللي انت خدام عليه. فهمتوا ال plan؟ كتشوف les synonymes حتى هما كتدخلهم في وسط description باش اي واحد كتب جوجل كتعرف بانك عندك علاقة مع دوك كاملين، هذوك les synonymes كاملين، او اي واحد كتب شي synonyme من هذوك كطلع ليه l'application ديالك. عاودتي فهمتوا ال plan؟ دابا شرحنا جوج الحوايج. شرحنا ال plan ديال Reskin Pro، هذاك ال plan اللي عاودت عليه ديال ال gameplay و كيفاش كيخدموا الشركات الكبار Voodoo و Ketchapp وكيفاش تقبل لك l'application ديالك. هذاك سميتو المهم Reskin Pro. وهضرنا على les keywords، ديك ال méthode ديال l'ASO اللي خاصك تركز عليها، اللي هي ديال les SI مثلا. كاين واحد le site، كاين واحد le site اللي كيعطيك les synonymes ديال الكلمة الرئيسية اللي بغيتي تخدم عليها. بلاتي ناسي نقلب عليه نديرو في سميتو دقيقه. Oui خويا واحد عثمان سولني واش كتخدم بهادشي في الخدمة ديالك. ضروري هادشي باش كنخدمو، داكشي باش كنخدمو راه كنقوله. بلاتي بعدا نجبد واحد le site اللي كيعطيك les synonymes اللي خاصك. بلاتي هذا نقلب عليه ونكمل. ها هو lsigraph.com. بلاتي حلو. لا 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 لا، هو le site اللي كيعطيك les synonymes lsigraph.com. واش ممكن نكتب هنا؟ ممكن. ماشي نكتبو lsigraph.com. C'est bien. راني حطيت le site ديال les synonymes. غتشد ال keyword، الكلمة الرئيسية اللي بغيتي تخدم عليها، وغادي تحطها هنايا في recherche وغيعطيك les synonymes. كي ساهل غيعطيك les synonymes. اشنو غدير؟ غتشد هادوك les synonymes غتدخلوهم Google Planner، غتدخلهم ل Google Planner وغتشوف شنو هما اللي طالعين في ال rank. OK غندير save نسيت. غتشوف les synonymes اللي طالعين في ال rank غادي تاخذهم، غتشد دوك les synonymes غادي تدخلهم في les keywords ديالك، غادي تحاول تدخلهم في les keywords ديالك. هادشي اللي غدير. دقيقة. هذا هو ال plan ديال. ديال les synonymes. OK، اللي يلا دخل ماشي مشكل، ندير save live. كيفاش؟ خويا دير save، وكندير save، ولكن خويا ضروري خص يكون عندك développeur باش يصوب داكشي. خويا ال développeur ضروري، هادشي حاجة ضروريه. ما دابا انا كنهضر على professionnel، واحد اللي بغى يدير، اللي غيخدم professionnel، غيخدم خدمة نقيه. Mais واخا يكون عندك développeur داكشي وما خدمتيش هاد les techniques وركزتي عليهم مزيان، ما بلانش. For Google Play, do you use Google Ads for ranking or just indexing on؟ Oui، Google Ads، Google Ads. بالنسبة للعديل، سولني على Google Ads ولا SEO، راه هضرت عليهم في ال live اللي فات، ممكن ترجع ليه وهضرت عليهم بالتفصيل. ماشي. طق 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 طق. لا، ال guide ما بقاش خدام، guide دابا هذا guide ما خدامش، حيت تيقول لك راه غير ما داير لا محتوى لا حتى شي حاجه. ايوب، واش اكس compte App Store يخدموا فيه جوج ناس، كل واحد Google AdSense ديالو؟ Oui، compte App Store عادي عادي عادي، ممكن تحل حتى تحل بزاف ديال les comptes في PC، في Mac واحد، يخدموا به بجوج ديال الناس، ماشي مشكل، مكاينش مشكل. خويا تولينا على ال thème وكيفاش نصح. What is فؤاد سولني على كيفاش نقاد les keywords، راه هو اللي جاوبت عليه قبيله، LSI keyword. ممكن ندير save وديك الساعة تعاود تسمع الجواب، اللي هو خاصك تركز على les synonymes. ال keyword ديالك راه عارفين كيفاش تلقاه وكيفاش تلقاو هاد ال keyword سميتو. Les synonymes حتى هما كيلعبوا واحد الدور كبير اللي غادي يكونوا مربوطين مع ال keyword الرئيسي. وإلا كان في compte مزيان ال guide غالبا اخويا اسامة غير بعد عليه، خدم شي content اللي مزيان وجرب حدك السيوف ودير شي content مزيان وجرب حدك. بالنسبة لي iOS غيجاوبوك، غيقولوا لك واش داكشي هو هداك، في ما معاوش ماشي محتوى مكرر و تا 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 تا، غيدوزها في Google Play. غير ديك الكلمة ديال ال guide راه واحد الخطر كبير على ال compte ديالك ولا l'application ديالك، راه يقدروا غير هكا كيمسح لك ال compte ديالك. في l'App Store الا كانت شي حاجة مزيانه راه غادي تدوز في الاول، ما كانش راه من الاول غيقول لك ما دايزاش. جاوبني اخويا. Oui، شنو السؤال ديالك؟ ما سمعت، ما شفتوش. اش بان لك في داك l'auto، اش بان لك في داك l'auto-impression؟ ما عنديش معلومة اخويا محمد، ما عنديش معلومة على l'auto-impression، ما عمرني سمعت به. Google Ads indexing. بالنسبة كان واحد السؤال ديال عادل سولني على Google Ads ولا l'indexing، بجوجهم راه مزيانين. برانكو guide باقي خدامين اخويا ايوب؟ جوجل Play. لا لا لا، ما خدامش داكشي. السلام عليكم خويا، شنو استراتيجي ديالك؟ استراتيجي ديالك اللي كدير في ال marketing ديال les games؟ خويا ناس، استراتيجي ديالي اللي كندير في ال marketing ديال les games راني قلتها في ال live اللي فات، هضرت على استراتيجي ديال l'ISO اللي كندير واللي خدامه، اللي هي كنحاول نلعب على l'ISO وال SEO بجوج كتر من نلعب على ال ads. ال ads ماشي ال ads، كتر من نلعب على ال ads في ال social media. غادي تشرح القضية ديال تجيب trafic من ال SEO؟ نشرح القضية ديال نجيب trafic من ال SEO، راني تيبان لي بحال شرحتها مزيان في ال live اللي فات. باش تجيب trafic من ال SEO ساهله ساهله، غدير واحد ال landing page اولا تخدم على le site ديالك وتخدم على ال marque ديالك. غتاخد هداك le site، غادي دير فيه les keywords اللي بغيتي تخدم عليهم، les keywords ديال l'application وحتى les synonymes، غادي تحطهم في ديك la page. غتشد ديك la page وغادي دير ليها، غادي تخدم عليها مزيان، غادي تخدم عليها SEO، وتقدر ديك ال page دير ليها ال ads، ديال ال ads تقدر دير في ال social media، دير فيما بغيتي. في كدير ال ads لديك ال page كيجي واحد ال trafic، غير واحد النسبة منه اللي كيدخل لك من l'application، ولكن ديك النسبة اللي كتدخل لك من l'application وكتشوف ديك ال page وكتقتنع بال produit ديالك اللي هو l'application ديالك وكت installer ها، هذاك اللي كيدخل عن طريق ال site ديالك عنده واحد القيمة كبيره، كبر من اللي جبتيه من فيسبوكات ولا شي لعيبه. عنده واحد القيمة كبيره، ماشي l'application غادي يطلع لك بواحد السرعة كبيره، ماشي القيمة ديال واحد جاي من فيسبوك ads او لا من ماسنجر او لا من الانستغرام ولا دوك ال social media بصفة عامه، القيمة ديالو ماشي بحال القيمة ديال واحد جاي من un site web، ماشي بحال في القيمه. بصفة عامة هذا هو الشرح ديالها. بغيتي راني هضرت عليها في ال live اللي فات. For developers gameplay developer، where you get them؟ Are you get them or pay project؟ اخويا الله يحفظك، ندير c'est هو ال save نديرو الى معطلين. oui خويا، ال save نديرو déjà معطل، ندير save ماشي مشكل. تان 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 gameplay. بالنسبة عادي يسولني فين غتلقى les développeurs ديال ال gameplay. ديم الصراحة عندي développeur اللي خدام معايا، développeur مغربي. تقدر تشوف les sites ديال les développeurs. انا نشوف بالنسبة لل gameplay، تقدر انت غادي تشوف ال gameplay اللي خدام به، غادي تشوف ال gameplay خدام بهذيك ال game وانت غادي تعطي الفكره اللي بغيتي لل développeur، خدم ليا بحال هاد ال gameplay و تا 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 تا، فهمتي ال plan؟ شوف commentaire. بالنسبة les développeurs راه كاين Upwork و دوك les sites ديال les développeurs، راه freelancer.com او داكشي راه باين. نصايح خويا. انا سولني على النصائح اللي باش تدخل ال casual game. ال casual game بعدا مزيانين باش او الواحد يبدا بهم، الواحد يبدا بهم راه كيطلعوا دغيا و. نصائح باش تولي تقنعهم. انا ماشي developer، ممكن تشوف كيفاش développer les games ديال الكاجوال وشوف كيفاش تقنعهم وتعلم. هذا هو ال plan، mais ال casual game راه واحد ال niche اللي مزيان. سعيد سولني على شحال الفلوس كدير game من zéro. كما قلت، ما تحاولش تخدم دابا داكشي اللي قلت من قبل، ما كيتسماش game à zéro، تيتسمى reskin pro، اللي هو كتاخد الفكره وكتحاول déjà هادوك les gameplay اللي كتلقاهم طالعين ودايرين ال buzz، كتلقى les codes source ديالهم، كتحاول تشري داك ال code source وتحاول تزيد عليه شي فكره. هنا كيطيح لك داكشي رخيص وكتعطي لل developer، وكتشوف الثمن اللي درتي مع ال developer على حسب الفكرة وعلى حسب التسويق ديالها. داكشي تيبقى على حسب اشنو بغيتي. ايه، تسولني بغى يدخل ال reskin ديال iOS، باش تنصحني؟ هادشي كامل اللي تنقول في كل live راه معلومات عنده علاقة مع ال iOS او لا des games. باش ننصحك، المهم بصفة عامة بدا بال casual game كما قلت للدري، بدا بيهم و توكل على الله. بالنسبة اللي بغى يتعلم SEO، كاين واحد تفكرتها دابا، كاين واحد ال cours في Coursera، بلاتي بلاتي بلاتي، سميتو هو هذا. Advanced Search Engine Optimization Strategy، هذا واحد هو نصورو. هذا واحد ال cours في Coursera زوين، ما عرفتش غاد خصني نكتبوه. المهم هاد ال cours هذا في Coursera راه مزيان لل SEO. شحال غادي نحتاج ديال الفلوس في ال iOS؟ شحال تحتاج ديال الفلوس في ال iOS؟ واحد 100 دولار ديال ال compte، او الخدمة راه كل شحال تحتاج في الخدمة. المهم contrat ب100 دولار. lien كيبان مقلوب، اكتب سميتو link هذا، بلاتي. Okay، ماشي، لا خرجت واش غادي يبقى link؟ Link ما عرفتش لا خرج من ال live واش غيبقى ال live ولا يتمسح باش نكوبي ال link. Mais en général نكتب هنا، نكتب سميتو Advanced Search. Optimization strategies Coursera c'est bon. انا كتبت السمية ديالو، ممكن تقلب عليه في Coursera. C'est bon، راه اسامة حط le lien، اسامة فيلاني راه حط le lien. والدري تما قال لك تبارك الله عليك، متبعك من كندا. مرحبا خويا، شكرا خويا، مرحبا. C'est bon. المهم فهمتوا النقط ديال اليوم اللي هما القضية ديال ال gameplay اللي ضرورية بزاف. اي واحد بغى يتعامل مع الشركات الكبار وبغى حتى هو يدير des games يطلعوا ليهم، والقضية ديال les keywords ديال المرادفات و LSI keyword. شنو الحل ديال المشكل ديال error؟ ادم قال لي شنو الحل ديال المشكل ديال ال waiting for review. خويا داك المشكل ما عرفتش، ما عنديش هنا، mais غيكون من عندهم. اذا كان شي حاجة غيكون من عندهم. وداك المشكل الا كانوا كيديروا من المرة الاولى راه مشكل، اما الا لحتي لهم واحد ال game مثلا، حتى شي produit game ولا application او رفضوها ليك وعاودتي درتي ال update، وداك ال update ما درتيش update اللي داكشي اللي قالوا ليك وطلعوا عليها وشافك ما درتيش داكشي اللي قالوا لك، راه تيخليوها waiting for review، ما كيتسوقوش ليها. واش review كيكون في ال week-end بالنسبة ل review؟ واش كيكون في ال week-end؟ لا، ما كيكونش، عندهم عطله. لا، ما كيكونش في ال week-end review ديال l'iOS. Connexion شوية عيانه خويا، دير save. OK، ندير save. C'est bon، النقاط ديال اليوم مفهومين. واش دوزنا في ال live 11؟ النقاط ديال اليوم مفهومين. كاين شي اسئلة اخرين؟ المهم بالنسبة لل SEO اللي بغى يتعلمو راه غادي نحط des liens ان شاء الله، غادي نحط des liens ديال des cours وشي لعيبات زوينين. كاين واحد le site هو زوين بالنسبة اللي بغى يقرا شوية على SEO، اللي هو بلاتي نكتبو Backlinko. غتمشي Learn SEO Fast باش نشوف لا وهذا. انا نحاول نكتب سميه Backlinko. ادخلوا هذاك le site backlinko.com، كاين واحد Learn SEO Fast، راه واحد l'article تما زوين. واش هانيه دير ads ديال AdWords واخا ال game فيها؟ ادم قال لي واش هانيه دير ال ads ديال AdWords واخا ال game فيها ال copyright؟ في game ما عرفتش اخويا، والله ما عرفت، ما عرفتش واش كيديروا review. وانت وزهرك واش كيديروا review. الا داروا review ال ads ديالك ولقاو فيها ال copyright، ما غاديش يدوزوها ليك. الا دوزو لك ال game و درتي ال ads وداز ال game، وفي الاخر غيسدوها لك في Google Play ولا في l'App Store. App Store بعدا ميمكنش دوزها، في الاخر غتسد لك. المهم خدم خدم نقي. عبدو قال لي انا بغيت غير نعرف اللعيبة تاع ال iOS، راك جاوبتيني، شكرا خويا. مرحبا مرحبا. المهم كاين بزاف ديال المواضيع اللي باقي بنادم ما عرفهاش، باقي خدام داكشي ديال 2014 و 2015. كاين بزاف ديال التوجيهات. ان شاء الله كل live نقولوا شي حاجه، نهضروا على شي موضوع. اسامة سولني l'Unicode ف l'iOS واش كيدوز؟ الصراحة ما عرفتش شنو هو l'Unicode. عزيز قال لك لا، ما كيدوزش. باش تلوح les apps كيفاش؟ نسينا ما هضرناش على واحد القضية اللي هي القضية الثالثة ديال كتخدم على تلقى واحد ال keyword طالع، كتشدو كتقلب على واحد ال code source مثلا. تادي مزيانه داخله في Reskin Pro. كتاخد واحد، تشوف ال keyword اللي طالع، كتشدو، كتاخد مثلا بحال Pokémon Go، ناخذ هذا المثال اللي قديم شويه. المهم Pokémon Go، كتاخد ديك Go كتاخد ديك Go، كتحاول تدخلها في واحد ال keyword ديالك انت. مثلا دير واحد dragon Go، وكتشد الفكرة ديال Pokémon Go اللي هي ال AR، ال gameplay ديالها هو ال AR. غتشد هذاك ال gameplay ديالها وغادي تحطو انت في ال game ديالك، وبلاصه les Pokémon اللي دايرين هما غادي دير les dragons مثلا. هاد بحال الطريقة هادي ما عندك مناش تخاف، وداكشي راه غادي يكون ناجح ان شاء الله. C'est bon، c'est bon، c'est bon. كيبان لي واقيلا غادي نخليكم حتى شي live واحد اخر ان شاء الله. ايوا ماني قال اخي شريت ال iMac، بغيت نحل compte iOS، ما كنلقاش كاع Morocco في ال iMac ديالي. Oui، ما كايناش ال Morocco، دير شي دولة اخرى، ديال فرنسا ولا ديال Algérie ولا ديال شي حاجة اخرى. Oui، ما ديرش، ما دير فرنسا ولا شي حاجة، دير اي دولة اخرى، دير Algérie ولا شي لعيبة، حيت Morocco ما كايناش. تا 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 تا. نبيل قال لي هضر شوية الله يصوب باختصار. صراحة هضرت معقد، داكشي فيه بزاف les détails، وراني هضرت فيه، ركزت عليه مزيان في ال live اللي فات. يا تنصحك غير رجع ال live اللي فات و اسمع ليه، فيه des informations لي مزيانين. خويا الدراري، علي قال لي s'il te plaît طلعني في ال live. ان شاء الله ال live الاخر نحاول نطلعو الدراري وكذا ومسائل. دابا فات تيبان ليا دوزنا مع ساعة ولا شي حاجة في ال live، قربنا غادي مرة أخرى إن شاء الله وصافي. وإلا عندك شي problème سميتو صيفطو ليا في message نشوفو الحل. OK، المهم صيفط لي message ونجاوبك ان شاء الله. C'est bon الدراري، نشوفكم في ساعة الخير.